اخباركم؟ طمنوني عليكم. طبعا اليوم شوفوا هذا مسواقي، اكو بيه مال اسبوع واكو بيه يعني شلون يكفيني اكثر من الاسبوع. راح اقول لكم عندي هذا، شوفوا هسه نبدي الزيت، تشوفون عندي هذا 3 الزيت، وعندي هاي شوفون كلش كبيرة، هذا شهر يعني اني طلعني هو والبطالة مال الزيت. وعندكم هذا الكيك، يعني سابقا هم صورته هذا لكم، يعني مرات نشتهي كيك هذا جاهز رأسا، بس تخلطوه تخلوه له حليب وبوقتها قلت لكم وزيت وتخلوه بالفرن. طبعا اخذت 2، هاي بالكاكاو وهاي بالبرتقال. شوفوا هاي عندكم هاي المعكرونة، شوفوهم عندي أدوم كلش يحبها، فهم جبت واحد. وعندنا هذا الشاي، تشوفون كم واحد، 2 3 وهذا 4. طبعا بنات هاي نوعية الشاي كلش طيبة، يعني أنا دائما أجيب من عندها. شوفوا وهذا محمود وهذا هم، شوفوا هاي طبعا هم يعني طلعني فوق الأسبوع. عندكم هذا هم عدس، شوفوا جبته، هاي هم فوق الأسبوع يطلعني. هذا دهن جنة، مرات أسوي بيه كليتشة كلش طيبة شوية بالشتا واحد. وسردين هم جبت، وفطر طبعا جبت هاي 2، تشوفوا هاي نوعية جوكر كلش خوش نوعية وطيبة. وجبت هذا بسكت هم نسوي بيه حلة. شوفوا حتى الملح أنا جبته هم. بنات عندي هسه هذا هم تمن عنبر، يعني مرات هم نسوي بيه زردة كلش طيبة تصير بالتمن العنبر. وجبت هاي الشعرية باكستانية، شوفوا هم تفيد، هم نسوي بها حالة، جبت 2. عندكم هاي الصلصة الثومية، هم مرة صورتها أنا لكم، كلش طيبة بنات، تخلون للدجاج الكل شي تصير. وهاي هم شوفوا تشوفوا هاي كلش طيبة الصلصة هاي اللي تصير شلون، يعني أقول لكم طعمها اللي يصير بالريزو، يعني طعم صلصة الريزو. هم جبت من عندها شقد أني 4، شوفوا هذني. شوفوا بنات هذا معجون التمر الهندي، هاي تخلوه للدولمة، كلش طيب بالدولمة. شوفوا بنات هسه هذا أني دا تشوفون هذا كل المسواك كلفني 55,000 بس، يعني يطلعني أكثر يعني من 10 أيام. وأكو بيوم مثل ما قلت لكم عندكم الزيت والعدس الشاي هذا كله يطلعني شهر أني. شوفوا جبت هذا طبعا المرطب، من طلعت هذا المرطب بنات العطر مالته يخبل كلش طيب. شوفوا جيكم هو صراحة أشوفكم القوام مالته، شوفوا بسرعة يمتص الجسم، شوفوا والعطر مالته ما أوصف لكم إياه، شوفوا اللمعة وعطره كلش طيب. طبعا ويجي وياه هذا المسك، شوفوا هذا الشكل، هسه هم راح أجربه. طبعا راح أجربه أني هنا لأن هنا خليت مرطب. شوفوا ريحته كلش طيبة وينطي بياض هم نفس الوقت. شوفوا طبعا هاي عطرهن يجنن بنات. هسه بنات وصلت إلى نهاية الفيديو، أتمنى استمتعتوا وياي بالفيديو استفاديتوا منه. لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل فيديو جديد. مع السلامة.